لكم ديجيتالو هوني ارسال توريك نمبر 7 الاستيوس السابعة. وفي الاستيوس هذيا باش نشوفوا الميزون فورم كونديسيونيل. عندنا هوني ان اكزامبل نتاع شركة عملت دي فونت، و سولون الفونت اللي عملتها لي ريبريزونطون ينجموا ياخذوا ان بونوس ابارتير من كان ils ont dépassé les 400 dinars de vente. وهوني الاوبجيكتيف نتاعي نحب كي يبداو لي فونت اكثر من 400 دينار، السيلول هذه نعمل لها اون ميزون فورم كونديسيونيل، معناتها من السيلول الليني الكل هايلايتي لي الليني، وكي نبدل المونطون تاع الفونت والا المونطون تاع البونوس الميزون فورم تتبدل اوتوماتيكمون. دونك لوبسيون اللي مش نشوفوها اليوم هي الميزون فورم كونديسيونيل. والطريقه اللي مش نمشيو للمنيو تاع الميزون فورم كونديسيونيل هي من الهوم. دونك التاب اللي هو الهوم تحت الستايلز باش نلقاو الكونديشنال فورماتينغ والا ميزون فورم كونديسيونيل فرونسي. وهوني كي ننزل نجم نختار دي زوبسيون يخليوني نعمل الميزون فورم، والا جو ديتيرمين انا الكونديسيون تاعي ابارتير من لوبسيون هذه اللي هي نيو رول، معناتها نخلق كونديسيون جديده وجو ديتيرمين الفاسون اللي نحب بها لي سيلول يتبدلوا. دونك هوني مش نستعملوا سواء نمشيو من الهوم ومن الروبون وننزلوا على نيو رول، سواء نتعداو باغ لو راتورسي الت بلس او بلس دي. ديما كل مره نحاول نعطيكم لي راتورسي باش تكونوا افيكاس ورابيد اكثر في الخدمه. دونك باش ننزلوا على الالت من بعد الاو من بعد الدي، وش يتحل لنا هوني الفينيتر هذيا اللي تخليني نعمل الكرياسيون تاع الميزون فورم كونديسيونيل نتاعي. دونك قبل ما نعمل هذا دونك لازمني سيليكسيوني التابلو نتاعي. دونك هذا كي عملت السيليكسيون هذايا الكل يلي فيزي باغ لا ميزون فورم كونديسيونيل. دونك الكلهم لي ليني الكل ولي سيلول الكل اللي سيليكسيوني. دونك باش نعمل الت او من بعد دي، وهوني مش نحط نيو رول. دونك باش نعمل نيو رول وباش نختار الديترميناسيون تاع الكونديسيون. هوني عندي بليزيور اوبسيون، انا باش نستعمل اون فورمول باش نعمل ديترميناسيون تاع الكونديسيون تاعي. دونك نحب انا اللي عندهم فونت اكثر من 400 يعمل لي اون ميزون فورم كونديسيونيل حسب الليست نتاع لي فونت نتاعنا. دونك هوني باش نعمل باش نمشي use a formula to determine which cells to format. دونك باش نستعمل الفورمول وباش هوني باش نبدا ندخل الفورمول نتاعي. اول حاجه الريفيرونس نتاعي السيلول اللي فيها الريفيرونس هي السيلول اللي فيها الفونت. دونك باش نختار باش نعمل ساعه ايغال، دونك ايغال، وباش نمشي السيلول نتاع الفونت ونشوفوا اوتوماتيكمون اكسل يفيكسيها. سي كوم سي اون ريفيرونس ابسولو ما يحبهاش تتحرك. انا هوني نحب الكولون تقعد فيكس مي لي لين يتحركوا. دونك كانت تفكروا كي شفنا لي ريفيرونس ريلاتيف وابسولو، الدولار هو اللي فيكسي السيلول ويخليها ابسولو. دونك هوني انا نحب لي لين يتحركوا ولا لي كولون تقعدوا فيكس. دونك تحبها ديما هذه الريفيرونس معناتها نتاع الفورمول نتاعي، ونحبوا كي يعمل الميزون فورم كونديسيونيل نتاع لي كولون هذم يقعد يشوف الريفيرونس نتاعو هي هذه. دونك ما نحبوش يتعدى الهوني ولا الهوني. مي كي يهبط كي يعمل ميزون فورم تاع الليني الثانيه نحبوا كي يهبط الليني الثانيه يهبط مع معناتها مع الكونديسيون تاع الفورماتينغ نتاعو مع الكونديسيون اللي يعمل بها الميزون فورم. نحبوا يهبط للسيلول هذه. دونك هوني باش نحي الدولار من قدام الليني ان شاء الله تكون واضحه. دونك الليني نحبها كي يهبط يبدلها، مي الكولون نحبها تقعد ديما سي اللي فيها الفونت نتاعي. دونك حطيتها سي 12 والكونديسيون تاعي نحبها كان الفونت نتاعي اكثر من 400 دينار. دونك يعمل لي اون ميزون فورم كونديسيونيل، يعمل لي اون فورما اللي انا مش ديتيرمينيها تاع. دونك باش نعمل باش نحط سي 12 تاني
اكبر من 400 دينار اللي هي السيلول هذه دي 8. دونك تشوفوا دي وال8. خلي نزيد نوضح باش هكاك ما يصير حتى معناتها سوء فهم. دونك هوني سي 12. دونك السي 12 اللي هي فيها الفونت متاعي نحبها كاني اكثر من 400 تعمل لي اون ميز اون فورم كونديسيونيل اللي باش نديترمينيها. والدولار اللي قدام الكولون نحب كي اكسل يتعدى للسيلول هذه يعمل لها الميز اون فورم كونديسيونيل سويفون الكريتير نتاع السيلول هذه. ونحبوا كان يتعدى للليني اللي من بعدها يعمل لي الميز اون فورم نتاع السيلول هذه سويفون الدوني اللي موجوده في الليني هذه. هذاك علاش قدام ال12 دونك الليني 12 ما حطيناش ان دولار، نحبها تتحرك، نحبها تولي 13 كي يهبط تولي 14 وتولي 15. اما كي يمشي هوني نحبها تقعد ديما سي، ديما الكولون سي. دونك تو باش نتعدى للفورما. شنو هي الفورما اللي نحبوا يستعملها؟ الفورما هوني باش نزل على الفورما ونقول له نحب السيلول تردها لي بالاخضر، نحبها هكا. ونحب الكتيبه تولي بولد غرا ونحبها بيضاء. دونك سيلول بيضاء والفون اخضر. باش ننزل على اوكي ويعطيني هوني الفيو نتاعي شنو البريفيو معناتها شنو كيفاش باش تولي السيلول كان الكونديسيون نتاعي اللي ديتيرميني. دونك كان صحيحه. هوني باش ننزل على اوكي. ولات عندي رول جديده تزادت في الرول مانجر هذا تزادت ووليت نجم نابليكيها في اي سيليكسيون مش كان هذه. دونك انا فيو لي سيليكسيونيت هذه دونك باش نعمل ابلاي على التابلو نتاعي هذا. وهوني نسكر الفناتر ونشوفوا اللي لي سيلول اللي فيهم فونت اكثر من 400 الميز اون فورم ابليكي للليني الكل. دونك الليني الكل كلهم ولات فيهم الميز اون فورم اللي حطيتها. دونك عملنا الفورمول قلنا كاني الفونت نتاعي اكثر من البونus الليميت نتاع البونus اللي à partir duquel le représentant مش ياخذ بونus. نحبك تهايلايتي لي الليني الكل. دونك حطينا الليني الكل خاطر سيليكسيون عملناها للليني الكل selon une mise en forme conditionnelle اللي عملناها احنا. حطينا السيلول نحبها تتعبى بالاخضر والكتيبه بالابيض والفورمات غرا نتاعها. دونك هوني لافونتاج في الميز اون فورم كونديسيونيل اللي كل ما نبدل الكونديسيون نتاعي مش تبدل معايا اوتوماتيكمون. دونك هوني باش نحط مثلا 500 باش نقولوا بدلت الليميت نتاعي و بارتير السيل ريبريزونطون اللي بيع اكثر من 500 مش ياخذ البونus. دونك هوني باش نبدل هذه 500 وباش نعمل اونطري فيو اللي كلهم فوق ال 500 دونك ما تبدل شيء. باش نعاود نبدل نحط 600 دونك باش تنحالي 521 نورمالمون بعد نحط 600 باش ننزل على 600 باش نشوفوا 500 مثلا 23 باش تتنحى فوالا ولات ما عادش خضراء على خاطر الاخرين الكل فوق 600. كان نطيح ونردها باغ اكزومبل 200 باش يقعدوا لي كان هذم جو بونس من غير ميز اون فورم كونديسيونيل باش نبدل نحط 200 فوالا تولي كلها خضراء. وعندي كان هذم مش ياخذوا بونus. نجم زاده كان نبدل السيلول هذه زاده كيف مش تتبدل لي الميزون فورم تاعها. كان نحطها اقل من 200 فانا مش حطها 100 باش تولي بيضاء على خاطر ما عادش تمتثل الكونديسيون اللي حطيناها اللي ما تولي خضراء الا ما تفوت البونus اللي هوني. دونك الاكسل تريك هذيا شفنا فيها الميز اون فورم كونديسيونيل شفنا الراكورسي الت بلس او بلس دي. الميز اون فورم كونديسيونيل هي التنسيق الشرطي. تحط شرط باش الاكسل يبدل الفورما نتاع السيلول سويفون الشرط اللي حطيته.
حطينا فورمول في الميزون فورم كونديسيونيل نتاعنا، كان صحيحه تعطيني الكونديسيون هذيك، سينو تخليها كيما هي تعطيني معناتها الميزون فورم، سينو كاني غلطه ما تعمل لي حتى شيء. وشفنا اللي الميزون فورم كونديسيونيل نتاعنا اللي ديناميك، على خاطر حطينا الفورمول، دونك اللي ديناميك سويفون لي زارغومون لي كريتير نتاع الفورمول نتاعي. دونك كل ما بدل الفونت والا البونوس الكونديشنال فورماتينغ نتاعنا التنسيق الشرطي يتبدل سويفون لي دوني اللي موجودين هوني والا هوني، على خاطر هذوما لي دو كومبوزونت نتاع الفورمول نتاعي. ما ننساوش لازمنا كان نحبوا الليني الكل يصير فيها الكونديشنال فورماتينغ لازمك سيليكسيونيها الكل، وكان تحب الكونديشنال فورماتينغ يصير في الليني الكل عن طريق على الريفيرونس نتاعها هي السيلول هذه. ما ننساوش لازمنا انفيكسيو الكولون ونخليو الليني فاريابل، الليني نخليوها فاريابل باش اكسل كي نهبطوا الميزون فورم كونديسيونيل نتاعنا الفورمول تتحرك معنا وتشوف الكريتير اللي موجود في السيلول هذه في الكولون هذه. دونك ان شاء الله تكون واضحه، ان شاء الله تكون التريك هذه تعاونكم في خدمتكم وفي حياتكم، وميرسي.